ويبكيه لا هب على الخيل فرسان، فرسان ساحات الوغى وشبالها، ويبكيه قيص ومشفى برض حوران وجبال رم الشامخه وظلالها. وبنت الكرك والسلط واللد ومعان تبكي ابو سطام قرم عيالها، يلبيض نوحا وهجرا كل الاعيان نوحا على فرز الوغى وبطالها، وحدا على اللي ماخذ عيوم الاكوان قاد الكتايب وانتخاب رجالها، ذيب الغداري صانع المجد مالان فوق الخيول العادية خيالها.